وانت يا عصام عمال وكتر قد ما فيك لشوف مين فينا اللي بده يكسر راس الثاني. بس ولي على عيوني وقت الحزه واللذه بخبي راسه مثل الزلحفه. هدى شوفي مين عم بقى. كني شو شبعتي؟ انا تبع اكلة خيار وموز. مين يا هدى؟ عصام صارت ما في وصفة. حطيهم دلال، جيبي لي ثانية ومعلقة. تسلموا ايديك. ايوه لسه ما عرفنا ليش هالجمعة اللي عملتيها على اليوتيوب؟ يا مو اليوم بدي وزع عليكم الورثة. صحيح يا مو؟ ايه يا مو، وبدي اعطيكي حصتك اول شيء ومشانك عم عجل فيها. الله يخلي لنا اياكي يا حق. انا بعرف حالة جوزك واولادك كيف عايشين. قولي على قامتي ما عم ياكلوا لحمة الا لما عم يجوا لعندي. سعيد رزقته قليلة شوي يا مو. معلش يا مو معلش، ان شاء الله بكره بتكتر رزقته لما بتاخدي المصاري. يعني معلش اذا اعطيته المصاري مشان يشتغل فيهم؟ ايه يا مو، المال مالك وانتي حرة فيه. بعدين ابو سليم جوزك وابو اولادك، اتصرفي فيهم بمعرفتك. الله يخلي لي اياكي يا امي. وانتي دلال تقبريني لهلا حماتك ما اجت من الاردن وما عرفنا شو صار معها. لساتهم حازين على نص البيت؟ ايه لساته عمو ابراهيم حاجز على البيت، ويا خوفي هالبيت يضيع من ايدينا ونصفى مشنططين. انت شبعت فروده ووريد ورصاص، بزماني ما انتحست قد ما انتحست بالفرد اللي بعتني اياه يا ابو جوده. لك يضرب الفرد ويضرب صاحبه. شو اعمل لك يعني؟ اذا حضرتك بعت الفرد لواحد بيقوم بياخده سقط لقطه وبيعطيه لابو شهر. والله شو بدنا نسوي يا ابو جوده؟ ما بعرفه منير، ما بعرف. شاب حار لي قلبي. لك انت ما بتعرف تدبر حالك. لك دبر له شي تهمه وصرفه عن وشك من كل الحاره. هلا ما عاد يمشي الحال. نسيان انا اتصلت بايده، نسيان تبغى صار عنده. بدي اعذر علي. لسه بتقدر تساوي كل شيء يا ابو جوده. اصلا هو ما بيقدر يشتكي عليك لانه بده يورط حاله. ليش؟ لانه عم يشتري سلاح. بعدين بدهم يسالوه ليش شاري؟ ولوين اخذه؟ مظبوط يا ابو جودان. مظبوط. شلون ما خطر على بالي شيء؟ ايه حط ايديك وجهك بمي باردة ولا تخاف. فكر كيف بدك تلاقي له تصريفه وتبعده عن وشك لابو شهاب. Alors, Hamdi, tu m'as dit que l'arme arrive demain dans le quartier d'Abounar, hein, demain soir. Et non,